تنلاحظوا هي ان كاين واحد الروح ديال المسؤوليه، واحد l'ambiance de responsabilité. القاعة عامرة الناس، والناس تيتصنتوا وتتحس بالحماس والثقة في هذا الحزب وفي العمل ديال الحزب. حنا جينا من الدار البيضاء باش ندعموا هذا المؤتمر الاقليمي، وهذه المنطقة معروفة بروح التضامن، وهذا الشيء تيبان عدد من المشاريع ذكرنا عليها مع الناس ديال هنا والرؤساء. انا متيقنه بان النتائج غادي يكونوا جد مهمين، وهذه الجهة ديال سوس ماسه راه هي عطات نتائج جد مهمة ومشجعة. و بالنسبة للعمل الجمعوي والعمل التضامني، المنطقة راه هي معروفة، والعدد ديال المشاريع راهما كان الانجاز ديالهم. وهذا الشيء جد مهم، لان هاد الروح ديال التضامن ديال هذا تخلي الناس يبقاو في المنطقة ديالهم. وحنا محتاجين باش الناس يبقاو في المناطق ديالهم، لان كاين الحمد لله هذه منطقة غنية بزاف ديال لا بالنسبة لزيت الاركان، بالنسبة للمنتوجات الفلاحية، وحتى منتوجات صناعية، حتى منتوجات صناعة تقليدية. وكاين التضامن. هذا هو هذا الشيء اللي بارز هنا، هي هذا روح التضامن ما بين الاسر وما بين والناس. انا كنت سعيدة لان جاو عندي النساء هنايا وكونوا جمعيات وعندهم افكار تتذكروا على كيفاش يطوروا هذا الشيء. كاين بزاف ديال الابداع والابتكار، وهذا الشيء جد مهم وتنوهوا بهذا.